الأجهزة الثانية اللي وديتها فحيل وديتها أنا مع الشيخ عذبي، وإحنا بالطريق أشر لنا ضابط عراقي كان يمكن نقيب في وقتها، اعتقد كان نقيب أو ملازم أول. وقفنا، قال لي وقف له وقف له. قلت له شو موقف؟ أنا مسلح وعذبي مسلح وعندنا أجهزة اتصالات لاسلكية، ايش توقف له؟ قال لي وقف وقف خلينا نشوف، لأنه كان بروحه ومعاه جندي فيعني ومعاهم أسلحة خفيفة، فما وقفنا كان يقول توصلوني وياكم بالطريق. قلنا له بروحك ولا معاك؟ قال لي لا بروح. ركب ويانا طول الطريق يتعذر يقول انا اسف واحنا مجبرين على شو اسمه، وهذا شافنا كلمه بثقه. حتى في وقتها كان عندي بريولي مسدس 357 ماجنم، اوكي، وقلت حق عذبي ارميه، يعني احط السلاح كي بالكشن بس، وكانت عندي كاتلس او اوزموبيل كاتلس بالكشن وارميه ما يشوف الطلقه الا داشه جسم بدون ما يشوف. قال لي لا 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 خلي. وصلنا قال روحوا، قلنا لا لا ما هناك في عسكر خلنا نوصلك قبلهم شوي لان بندش احنا فحيل. كان يبينا نوديه الحميدي. نزل عندهم، كسرنا دشينا في حاحيل، وركبنا عند المجموعه مجموعه الفحيل اجهزه اللاسلكي اللي ركبناها.